السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان، مرحبا بكم من جديد ومرحبا بكم في فيديو جديد. الله يدير الخير لكم والله يسهل على اي واحد كاع اللي كيتمنى شي حاجه، الله يكون معاه في هذا النهار هذا والله يسهل عليه، الله يدير ليه الخير والله يكون معاه. اللي خدام على والديه ووليداته الله يكون معاه والله يسهل عليه في هذا النهار الجميل، في هذا النهار السعيد. وموضوعنا هو ما تبقاوش تثيق باي حاجة في هاد السوشيال ميديا. الاغلبية اللي كتلقى كذوب، كتلقى مثلا 100 موضوع كتلقى نص موضوع اللي صحيح. والله يدير لنا فيها الخير والله يسهل على كلشي كاع اللي كيتمنى شي حاجه، الله يكون معاه في هذا النهار هذا. ومرحبا بكم في مولاي البستان في إزاكيري. كان معنا ومعكم خوكم محمد الوزار مول القصاره. الله ييسر الامور. تحياتي الناس ديال المغرب الجميل، وتحية المغاربة فيما كانوا داخل المغرب وخارج المغرب. تهلاو في راسكم.